Le 9. لا لا، راني معاك شهر 10 ايام. خلاص. بصح كي يكون ليله كي يكون 31، كي يكون 29، يجي le 8. معليش، غدوه ليله. كي تحسب le 8 تلقاها بين شهرين و10 ايام. انا نحسب له نجيبو exact، والله غير نجيبو exact. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أكرم راي غالب في الأخ حسين على نهار كي أنونساو باللي العيد انا قلت له يوم le 9. السبت. حسب شهرين و10 ايام وطاحت شهرين وقال لي غالبني. انا نقول لك غدوه ليله. وما كان لي الشك لي هذا فيه، هذا فيه. الجزائر قلت لك. خالتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. coupez عليا أكرم خويا. الحوت اللي حوسوا عليه بزاف، الكابالا، ال cavale، ال maquereau. أحد جيب لي ال poulpe الحي هذا، جيبوا لي، جيب لي ال poulpe الحي أكرم، الله يبارك فيك، حطوه في الكفة يا حم والديك. على خاطرنا حفص، مرحبا مرحبا حفصك مخلوع. هذا أكرم كي يبدا يدير في البرد. طلعت لي الطفلة بنتي أكرم. هذا من الحق poulpe حي. voilà الكابالا maquereau خاوتنا، قلت احد الذ الاسماك اللي ذاقوه في البيت الاهل حبوه حب شديد صراحه. وعليكم السلام وبركاته. هاي شوف لنا الاخ هنا تعيش. والله ال maquereau، le cavale، الكابالا حاضرة متوفرة بسومة السردين. السردين على نوعين، 45000 و 65000. مرحبا بالأحبة، على السلامة، أهلا وسهلا خوتي. راه داخل petit rouget ب100,000، دخل crevette moyenne 140 mille، دخل crevette royale 290,000. كاين اسعار باهيه ان شاء الله. تكون ابتداء في ولاد موسى من 1:30 للفوق، وتكون من 2، 2:30 للفوق هنا في الفيق الكرمه. عودة الاخ اكرم، انا نقول لكم وين كان حاب نقولها. خفت واش كنت تقول بكا؟ لا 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 لا، قبل 29 الحكايه اللي معايا. خاف ما تخلط فيها، ما كنا نشيعك. افت ال maquereau خويا، ال maquereau هذا خاوتنا شحال لقيتو يبيع فيه؟ 120 mille اكرم، parce que ما نبيعوه 120 mille. لقيتك تبيع فيه 120 mille، صح؟ لما فين نبيعو فيه 120 mille، 65000 خاوتي، 65 mille. يم يم حفصه، هاد احد الذ الاسماك بشهادتك، هاي بنتي تشهد. عبد الغالي غول، الله يحفظك، وعليكم السلام. امين عبد الغاني. هلا خاوتنا، partagez لي البعيد. محمد دا دابا فوضى في ال live. voilà خاوتنا، حوت حي، حوت حي وفيه l'oméga 3 ثاني، magnésium plus l'oméga 3. هذا احد اكثر الاسماك غنى بلوميغا 3. الحافظه والتركيز وهدوء الاعصاب هنا في هذا النوع. عندك ال cavale، le maquereau، الكابالا، الغزال اسمه خوتنا. بارطاجيو لي خوتي، partagez ال live، بارك الله فيكم. Bon voilà، crevette moyenne 140 mille، crevette royale 290 الف. اتحف لي هذه اكرم، اديها اللي هبط لها بالماء. كاين بوخانه وافيه خشينه شابه، وكاينه سلعه moyenne ثاني الشابه. هذاك يقول لكم السردين في البلاصه الفلانيه 40000 وانت لقينا عندكم 60000. فهموا، هاو السردين يختلف باختلاف، ماشي كل ما يسمى سردين له نفس الوصف ونفس القيمه خاوتنا. او هذا 65 وهذا 45 وشباب، سلعه الله يبارك. في زوج العدلسيه calibre مليح، ضربته على الشويه البارح مع العائله في الليل، والله يا خوتي حاجه قوه قوه قوه. والصحه والهنا على كل حال على كل واحد. ها في حبات حتى خشن مع هذا. ها voilà والدي. ها السردينة هذه 45000 وهذه 65000، ما كاش فرق تقريبا كاع. شاب الله يبارك. voilà المهم l'affaire في la sardine، les moules 40000 عندي الصخرة السوداء 40 mille. كاين crevette grise، crevette blanche تاع الصيادين 60000، كريفات رقيقة 140، crevette royale 290000 يا أخي. ها l'espadon صافي بالله عظمة، قطعة صافية 3400. crevette décortiquée حاضرة متوفرة. ها راهي rasoir المحبوب المرغوب، دوك يدخل روجي ان شاء الله. المستال ال cavale، والله العرض تاع اليوم الكابال خاوتنا 65، 65000 الحق حتى ل 90، 100، 120. voilà لقيت اكرم يبيع فيه 120 القتال المجرم. Ah bon، ah oui، local. Voilà. كيما الجميع، عليكم السلام، مرحبا بالاحبه. قلت الكافال ال maquereau، الكابالا 65,000. حبيبات sépia حيين او sépia حيا، merlan local، mustelle، poisson de fond، poisson bébé، brochet، pageot خشين شباب، poulpe حي، ال loup de mer، ال cochon de mer plus حبه Saint-Pierre، la dorade، le marbré plus ال poulpe toujours، ماشي grand calamar، petit pageot، la sole، faux calamar، la raie، les congres et les faux chiens. Voilà. السلامة واهلا وسهلا، خيرك السلام مرتين في الاسبوع. الله يحفظك عبد المجيد بوزلطي، تحية لك، تحية لك حبيبي، تحية، اهلا وسهلا. خاوتي، من الذ الاسماك واعلاها قيمة، نغتنموا السومه وسلعة اليوم. مرحبا بالاحبة، على السلامة، اهلا وسهلا. السردين عندي بكل سومة وبكل نوع، بكل لون، بكل صنف، 45 و 65. نقول خوتي مرحبا بكم وعلى سلامتكم واهلا وسهلا، ومبارك على خونا زكي قسوم زواجه هذا الاسبوع، ربي يهنيه هو والاخت الكريمه ونشوفكم بخير. خويا عمر حييته هو فقط قديم بلال وش بيه نعيوه، تحية خونا اكرم، اكرم فالخير ان شاء الله. خونا عمر خضراوي زاد عنده مزيود اللي هو بلال خضراوي، بارك الله له في الموهب له شكر الواهب بلغ شده ورزق ان شاء الله بره. هذا يولي يجي عيساوي يهبلو، قولوا اخوك خير منك. ايا ربي يوفق خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.